Bonjour à tous. الزلف لون السمثة الساقية ذي من سنة 27. دونك ليلة القدر خير من 1000 شهر. دونك غير كان اون تخدمة ذا شو ادن سبوي نكونيا القبايل اون جينيرال دون فاسون محسوب زمادني يوكي خامن القبايل دايقي وكي تسبوين. دونك ذا شو تساقي سي لو كوسكوس اكيا نسبوي ثيد دونك سوا شو دونك نسبوي ثيد باز دو لوفيان من العيون فوالا ستاكيا. دونك لوفيان كي من العيون امكيس نخدم ندم لا كونتيتي غير الحوايج اتنرقى من يحمان وكذا الملح اتنسب هكا كيا سيك الحوايج تطرومبي لا فينا اتدمض تسترد دون دو لو بويونت avec un peu de sel تسجل دب environ 20 à 25 minutes تستيغوتي تسجل عريف فوالا. دونك باش غادي نخدم الكسكس كيا سلوفيان من العيون دا شو نحواج تفصل طمقات ان اونيون فريمون غران اون طوماط كورجيت نافي لا كاروت. دونك تعاود لا كورجيت اللفت زرودكا نحواج البطاطا لا بوم دو تير ماشي يكمدني ستيتالا من حمله غسترا حمله الكسكس ناخ طعام اكني فغوي لي غادي يسعو البطاطا يتلات زورو سقينينس و ميم طو يتكس نغو فريمون بيان و ميم طو نحواج دي بار دو بولي نار دي بار دو داند نار دي بار دو فيوند مي لا لو فيانا كي من العيون. je vous la conseille je vous la recommande سي تخدمي مس البولي تلها مليح توافى مليح يبس و ميم طون تنشج من تري بيان. دونك نبداو ان شاء الله. ديجا تو كوم بروميير ايتاب تنلوفيان نيغاميك اتنركا كي غتسلي هذا او تسوفا هكا كينيا امان دي فركانن واذا كيستنكس تنيكوتي غتنسلال اتنراريف. دونك ابرا ندم تسيل تنختار شويه لو قد يسقان تسيل لو قد يسقان تشويه كيسكون فا فير اسنر l'huile environ 3 cuillères à soupe l'huile sans goût. donc اسنر les palmes de poulet هذا les par rapport à les palmes de poulet je peux pas vous dire شحال parce que فكتبقى شحال كاملة كل يوم ديال شحال يبغى ديال فوالا. دونك نبقاو ان بو دو سيل توجور شويه لا فيوند دو نون فرونسيز فوالا نقليو كتجي بيان. دونك ملي تقليو كتجي بيان باش نخدم باش نبقى لا طوماطينيون او كبلونيون هادي نقليو في يدو فوالا. سان بلا تراديسيونيل كابيل 100% كابيل. دونك كولا غاسنا ديال الشمسيه وندير شي طوح من لو تان وكد شي طوح من لوريي استنى هكا. بارابور او زيبيس اما كنون نتقرا توجور دونك كل يوم سولون سون غو ام كيستن ام كيحمل لي زيبيس بور نو. دونك كاين اسقما الكومان Voilà, donc il y a le cumin,
pratiquement à toutes les sauces. Donc كسرنا شطوح البابريكا. غادي يقلو بيان évidemment مي يقلايوك بيان خاصنا راه ما نيحمان toujours il ne faut jamais couper la cuisson غتبدو مسكويه toujours ترنو ما نيحمان دونك هذا ميتوالا مكلي غنفصل النيا تفسير انا مكوك تفسير وصلت لنا فين وندير تلاقي غروند فريمون في فصل الثمقرات دونك ثورا كيسكون فا فير سنرنو اماني حمان فوالا نسناري كمان يحملني ثورا سنر لا كاروت نيا وكذا النافي وكذا اللفت الزوارنا كاكات بون هكا كي شي طوح ابرا اسنر البطاطا نيا النار طامني غادي يفور في اللسن فوالا ثورا كاكي داش غنخدم اسنا راه مو هذا اللي جاي هافا هكا هثنج هذه بكلش دونك ثورا تسن اللوفيانيا ميث با هاتا مثلا مشيت تشوغال كسرتي دكوامان دونك تجي تسبط 20 مينوت كسغا سماني غير بركانن سرداخ تسقط رات ديسكسوت تجي تكيا افقدوحت فوالا اتاكيا اتنر ما نرتا فورت تنقاروت هي طعام هذا دونك طعام كيف غير كنا ونتفاهما باللي ماشي طعام نلفيه طعام يفتلاغ دو مي بروبر مان دونك فوالا ان شاء الله يباسون نتخدمها لا فاصون مشي نفتل الطعام و ميم طون تخمر لي نيميرو يوكي غربالين اي وين يحمل طعام رقاق وكطام ازوران دونك كاين يحمل كان كاكيا طعام رقاق دونك كيميا هذا كيف يفتلن دونك دا شو بغيغا ونديني باللي السردة ديريكت كاكيا لا روبيني هذا السردة غير فوا على روبيني وتقعد غاريوك ما دي يفسيا نا غادي يخسر لا ماشي ما قد نتا ونبغى ميك هذا دونك كسر غا كاكي عمان ابرات نص قطره هذا قطره غا كاكي وتقعد غارا باسكو نكيتي فتلن زري هذا شو ماشي كيف طعم الفتيل وكطعم البيع دونك تورا كاكيا ميساري غا كاكيا مانت ولا مسار ضغطوك بيا تورا دما تسكسوت كاكيا السمارة في اللاس فوالا ها السمارة كاكيا في السكسوت هذه كمل هذه قدار هذه كاوك شي طوح هذا ورتقوذ ذي فسي ورتقوذ بصح ما يلي وين دوغ ني غاوند ديجا غنمشي في كي ولا ديجا لا روسيتني ونتخدمها دونك تبعت كندينا تولي ماميك جامي السمر مكاكا كما افتكرت نو هتفزا يمكن يلاقوا في ريا ميزور ما يلي وين نلفيح فوالا ثلاث جغا كاكيا هذه يسوو كمان نسوي السردة ايفيدامون هذه تقود راه كتلاقى لابري غادي ان شاء الله دونك ثورة طعمني غتنار هذه فور الخضره اللي نارت تفور لا شوف بغي غاون تخدمها النظام بغي غاون تخدمها الاسفنج ريحتك سكلينا خدمه ايفيدامون ان شاء الله يباسون نبارطاجي لا روسيت تاعي نسميش دونك الساكيا جي ديسيدي ونخدمها لا روتين ياك خامن القبايل ذا شو دنسبوي ذا شو كنت نسرسو او نبريزونطير لا طابل نيا توت سامبل و ميم طون كاينين لوبجيكتيفينو باش يا تيسين نغاد ديكوفري اكثر لا كولتور كينا مش يتلا و ميم طون مشي تحتفل نهار مشي نتفيتيا نهار كي بوساكيا
ومنقر ليلة القدر ساكيدين نسينس. دونك فوالا اما كتولم الريغ الزيت. ها الزيت تحمو السفنجني يوليت. دونك الترا غافوسي وكذا البوامان السبزيه كبيا فوسي وكمان هذا راه غافوسي هو داخل لاباط نيا هاد الدماغ هكا كي طوح لاباط. فوالا خاص تنطر كيفاش سنا السفنج هكاكيا. السفنج الا غادي تنطر لا باش تزعم مثلا ريسي مليح الا قاود السفغو هكاكيا لي بولاكيا. دونك يمكن ايفيدامون تضمن غوك اللي لابول اللي تكسر هكاكيا تيتقاضاو هكاك فوسيو. فوالا باش غتيستيغ الزيت نينو ما تحمل على الدماغ كان هكاكي ثوب ديك تبقرا داخل الزيت نيا مثلا بلي توليد ديريكت. دونك نعلم بلي الزيت نيا حما. فوالا اي بيسك تو حما كنبي فيه هاد دوغ هاد الخدمه خدي سفنجتي هكا. دونك فوالا هذا الترم كان هكا غاض نوال هذا هتسلحي مكه حما خدمه هتصقروا مع داخل الزيتونيه كي حدايين يبدا نحفظوك الا قرات تتقدم في لا بيريود لي طابيكيا نا لي غارسون اوسي. ابري ميت السلام على داخل الزيت تصقر مكيا الزيت سفلا نتا ديال الحال تحمى مليح. دونك فوالا كيسك سافا دوني ان شاء الله هي بويتو نخدمها لا تاكل السفنج وحدس سي لو طون شحال قلقات تتجمس واش مشات تبدو ولا مشات تقبض. فوالا يمي كان ساكته ندير لا روتينا كيا تيسدا لوبجيكتيف هنا ما كاين وندير غنزار باشو كنخدم لكم القبيله ساكن 27. دونك هذا هو لا طوا هتناسا كيا مي بداتو غتزكوا حدا تنقلب. دونك هذا ما تبسكيو نوزن تنقلبها فوق ما قلنا. ظن نشاوني حكينا في لا كويزينيير الساكيده عندي كوس الزيت نهار من الزيت فريمون سي با فاسيل. هذا ميت بوكي السين والماء وناكيا. دونك ابري غتزيد نكس نتنرا كيكيا فوسيا ونداو ضايوت النظام. هذا ملي تكسم تقاد ما كيبيان يعني فاس النوال ابري دونك كتسلحو يمكن هكاكيا يريدو ذا النوال اونطخ لي دوا. فوالا واحد ساعه اللحوم. دونك لاباطني ديجا تسهل ان شاء الله ودي تخمر هذا. دونك ابري ديريكتومون خصنا هكاكيا هادو ميتنا لا داخل الزيت. دونك كنفكر هكاكيا الزيت سخنا هذا الله يبارك لك لما الحاني ديفا ولكن كان وكياني دوزيين الله يبارك دوزيين. هذا هاتنا عاسا كيجي دير هادي باش ترزقوا سوادات غنتناول تنقلب ثورة ميك فورطا مني. فوالا باش نسخمها غنسكر كان كيجا منسوف لا وتتقلب ثلاث الجفنه حما ثلاث سكاكي غمان بيان اثني سو هادي نغل واحد ديك سوني تنتظرها في سكسو تاكيا ديس هادي سوا مانيا اثنجا كاكيا اونفيرون 3 4 مينوت اتيد نقلب ان شاء الله. لا صوص اللي غتاه هتسنور كلي غنمشي تفاخ ثورة هكا قال لي طاباكيا سيارت اسفورو يختار مني باش نخدم.
اسنرنو غمان يحمان ليكيفالون كنيت فغام و ميم طون اسنرنو يوث الحاجه تا غوتي تخمم. دونك تورد ندمك كي لا طوماط كونسونطري ادنرنو الحشيش دونك كي هيديك ساغي كونجليا هاد ندم البيرسيل و لا كورياندر و التيشيرت نسخلطو هكاكيا وقبل اثنار الداخل تمرميطاكيا فوالا و ميم طون اسنرنو شتو هكاكي لاقا قري خلطم ان شاء الله هي باسون تني تخلطها هكاكيا ما تشطاس خاطر سان كلش ويكاكيا سان طاسي سوفير دونك ابرا نسخلطو هكاكي بيان استنار المرقانيه ايفيدامون باش اسنار كواكيا دونك اسنار ميم لوفيانيه تورا نسبه لك اللوفيانيه اسنار نواكيا اسنار نمن دغا لا ديرنيير ايطاب طعاماكي تاكيني تاكي زعما غندينا بلي ولا شغل كتوالا حاشا ارما غرومير دونك هكا كيما غرومير خدمه هكا كي تغينا هذا الكو ان كارويو يطعام الناس ثورة متقلفخ طامني دونك تتورا طابلينو طابلنا 27 نكونيا هذا فوالا هكا شرفان الفريك وكي طعام النيا ثان البولينيا اكومباني اختي شيطو هكاكي لا سالاد وكي دي فلفل يتزان ايفيدامون وكي دي فلفل الحلو وين يحملني فلفل الحلو ثاكيا تسنى المرقه النيا